بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم وحلقة جديدة من قناة احترف اكسل مع ممدوح. النهاردة يا جماعة بنتكلم عن دالة مهمة جدا، وإن كانت أهم دالة في الاكسل على الإطلاق، وهي دالة sum product. وإزاي الدالة ديت ممكن نستخدمها ونستغني عن بعض الدوال زي count if و VLOOKUP و sum ifs و sum if. ازاي هنستخدم الدالة دي، هنشوف النهاردة ان شاء الله بعض استخداماتها بشكل مختلف. لو معانا مثال بسيط زي دوت كده، مجموعة من الموظفين وكل موظف بايع كميات معينة في يناير وفبراير ومارس، ومعايا توتال الكمية والسعر اللي باع بيه الكميات او توتال الكمية دوت، واجمالي السيلز بتاعهم. طبعا انا لو جيت هنا اجمالي السيلز عبارة عن الكمية في السعر، واداني الناتج دوت، وانا لو جبت الناتج بتاعه باجمالي المبيعات كلها هيديني الاجمالي ده. طيب انا ممكن استغنى عن الخطوات اللي انا عملتها، بدل ما اجي اضرب ده في ده وبعد كده يطلع لي السيلز وبعد كده اجمع السيلز كله في عمود واحد. ممكن استخدم دالة sum product، وهعمل كده. الميزه في سام برودكت ان هي بتقبل المدى، مش زي دوال الصفيف لازم اضغط كنترول شيفت انتر. فهاجي اقول المدى دوت عباره عن التوتال وعلامه كوما، وهقول في البرايس وفي القوس بتاعي هيديني نفس الناتج. طيب هنا برضو في سام برودكت لازم يكون المدى مثلا هنا من E4 ل E18، والمدى التاني من F4 ل F18، لان لو خليت المدى التاني مثلا مش بنفس عدد الصفوف، مثلا لو خليت ده F17 وجيت عملت كده هيعمل ايرور. فلازم يكون نفس عدد الصفوف، او المدى اللي انا هضربه في المدى التاني يكون نفس عدد الصفوف. دي نقطة. النقطة التانية ان انا ممكن استغنى عن الكومة ديت واخليها اف في اسف، وادوس اوكي هيديني نفس الناتج. طيب هل كل الحالات لازم تستخدم تعمل فيها كوما؟ مش لازم الفي بقى، اعتقد ان الفي استخداماتها هيبقى احسن وافضل، لان في بعض الحالات ما بيقبلش الكوما معايا، بيقبل الفي، لان هو بيقرا بيقول لي السم برودكت عباره عن جمع لي الكميه ديت واضربها لي في الصف اللي فيه البرايس، وبعد كده انقل تاني على الصف اللي بعديه جمع الكميه واضربها لي في الصف زائد الكميه اللي بعديه زائد الصف، وهكذا. طيب تعال نشوف المثال التاني اللي معانا. لو انا هنا دلوقتي مطلوب مني ان انا عامل داتا فاليديشن لمجموعه الموظفين، المطلوب مني لما عايز اجمالي توتال الكميه للموظف دوت، وعايز توتال المبيعات، بس بشرط للموظف دوت. فهنا هتستخدم برضو دالة sum product. هنا انا كده بستغنى عن دالة sum if و sum if s والكلام ده كله، فاقول اوكي. اول حاجة طالما انا هستخدم مدى، هفتح مدى جديد، هعمل كده، فهقول له انا عايز اشوف روح على الموظفين دوت يكون بيساوي المدى ده، وهعمل كوما، وهقول له عبارة عن توتال الكميات اللي هي دي كده، وهقفل القوس واقول له انتر. انا المفروض اقفل ده الاول، اقفل القوس ده اللي هو بتاع المصفوفة واعمل انتر. طلع لي فاليو ليه؟ لو جيت هنا بصيت على المعادلة دي كده وعملت F9، طلع لي بيقول لي ايه؟ بيقول لي اول انت طبعا بتجمع او بتحسب التوتال على اساس الاسم بتاع احمد ممدوح، فراح على اول اسم قال لك ده صح، هنجمع دوت، هنشوف التوتال ونحسب التوتال الكميه بتاعته قد ايه. تمام. واول حاجه ده ترو، جه على محمد احمد قال لك ده فولس، فعندنا ترو فولس يعني واحد وزيرو. تمام. فهنا انا بقول له الكومه بتقول له انزل واحد، هيمشي بالترتيب، لا انا عايزه يدور على اللي فيه واحد بس او اللي فيه ترو بس. فهنا هشيل علامة الكومة، واخليها فيه، وادوس انتر. طلع لي قال لي ان احمد ممدوح توتال الكميات اللي عنده اهي، احمد ممدوح
هنا كده كمان 1022 مظبوط. هاجي استخدم السيلز، هعمل نفس الطريقة، هقول sum product. انا عايز تدور لي على الاسماء دي، بس هفتح مدى جديد الاول عشان تمام يكون بيساوي الاسم اللي موجود هنا، وهعمل فيه هو عايز توتال السيلز، فاللي هو الكمية دي كلها في البرايس او السعر ده كده. بس هاتلي اللي هو الموظف احمد ممدوح، واقفل القوس. هقفل هنا القوس الاول وهنا القوس ده كده واعمل انتر. تلاقي عامل مبيعات ب143,466. تعالوا كده ما نبص مع بعض. يعني احمد ممدوح اهو 91، وهنا احمد ممدوح 64,235. لا ده محمد، احمد ممدوح واحمد ممدوح 143,466. لو جيت هنا مثلا على محمد ممدوح، محمد احمد، لو جيت هنا محمد احمد، ادي توتال كنترول، هنا التوتال بتاعه ده محمد احمد، التوتال بتاعه ده 831، والتوتال بتاع المبيعات عامل 139,863. طبعا ليها استخدامات تانية، فاحنا بنحاول بقدر الامكان يبقى نقدر نعرض كل الاستخدامات. ده كان موضوع حلقتنا النهارده. ارجو ان يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش دعم القناه بالاشتراك في القناه وتفعيل الجرس عشان يوصلكم كل جديد. وشكرا جزيلا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.